مرتاح ولا انوش مافيا، واش تخير؟ Normalement راهم يعرفوا اسم الفني انوش مافيا، و même temps في عبد الجبار تاني يشرف. مليح. انوش، كيفاش انوش مافيا؟ انوش يسموه les papichettes والبصغار، يعني شباب و artiste، وانا سميت مافيا يعني style تاع الفنون القتاليه، خاطي la drogue وخاطي الشراب، parce que انا jamais كميت و jamais دخنت. واش من style تاع فنون قتاليه؟ هي كي يكون شي كاي وال street fight وال Krav Maga وال street fight، هادو هما ال style تاعي في الفنون قلت القتاليه. انك تمارس النينجوتسو. نينجوتسو هو شغل ديتها غير ملي مارستها من la vidéo، بصح باش نكمله اللي قلاه هو كاين في فرنسا وكاين في الامريكان. لانه نعرف انه في جوجوتسو، في واجوتسو، في تايجوتسو، لكن نينجوتسو غريب نوعا ما في الجزائر. نينجوتسو هو style هذا كريوه على خاطر كيما نقولوا دواء على قط هذا ال style، شغل style نينجا، عندهم بزاف صوالح يخدموا بهم، منهم السلاح السيف شينوبي كاتانا. القط هذاك سموه مينو. كيف يعني تقرا عليه الفاتحه؟ يعني فهمنا فيها. شوف، القط هذا شغل انا ما نويتهاش باللي شغل نقرا على القط، راك فاهمني؟ انا القط شغل تنمو وقفت عليه، انا قلت ان شاء الله نكون انا من اهل الجنة ونشوف القط ديالي. راب هو فن قوي في العالم، عادي يجوا هذو الفنون، pour ça كريت الراب، parce que الراب هو الصح، هو parce que ال rappeur يهضر صح، parce que حنا كي نغنوا على راي، راي كيما رانا نشوفوه دروك ما يشرفش، ماشي كيما نقولوا حسني الله يرحمه ولا عاقل الله يرحمه. و même temps نبغي chanteur كاين اللي نتبعه تاع راي، شاب نادر، الله متواجد في فرنسا وتحية ليه. رقم واحد بعد توباك. قلت انا number 1 كاين انا وفاميلتي US محمد اللي بقى كاع في la poubelle parce que حتى افضل من بوبا وافضل لا من هذوك les rappeurs إيمينام. حنا على جهة parce que هذوك راهم شركات كبار، حنا نهضر هادي تاع la poubelle، نهضر parce que les rappeurs اللي راهم يمثلوا rap DZ هما عبارة عن منافقين. Parce que جمع في اغانيك، لماذا يعني في نظرك انه غياب الدعم؟ Normalement القضية الدعم sponsor، parce que انا وحدي style تاع اللبسه تاعي غالي، درك في الكليب اللي قلنا نلبس ثلاث لبسات، اربع لبسات، اللي لك sponsor باش تسجل باش هذا هو. لاحظنا في معظم الفيديو. ولا هذه كلمة باينه. انت كلاشيتهم la plupart. انا سميت ضفادع شغل باش تخلق جو باش تشيع، بصح الضفادع لا اقصد به الشعب الجزائري المحترم، parce que الضفادع نقصد بهم المنافقين، تسمى اللي توسوس راه عرف روحه. دروك انا واحد كان يخرج شايع ويقول ضفادع ما نخدمهش، parce que ما راحش عليا، نعرف روحي كي داير، تسمى مي توسوسو. وهذه السلسلة تاع الطياحه وكاع كلنا نعرفوا باللي كاع اللي راه يطيح راه يسب يماه ويسب اخته. انا كي يما تحط لي ناكل نقولها شكرا، ما كانش نتحدى اي واحد مشاهد هنا يماه ولا اختها تحط له الماكلة ويقولها من موراها شكرا. راه من كل بلاد وفيها الدكاتره، فيها ناس كبار، فيها تل المسؤولين وتل المسيح في باشتي. انا النية تاعي هذيك في الجامع، parce que في صلاة الجمعة ولا تراويح كاع نشوفوا الناس تصلي نشوفوا الكاميرا. انا حطيت ال live بينت لهادو المسؤولين والمسيح اللي راه معايا اني كمسلم، صح انا rappeur بصح. تسمى تقليد ولا الماسوني يبريزونتي دينه والمسيح يبريزونتي دينه، وانا هذا هو النية تاعي. Parce que وهذيك تاع قال لك تشهد ب la gauche، هذاك السيلفي يعكس اليد، parce que هاي الساعة تجي في la gauche، selfie عكسها وال deux survêt نايك تشوف هاك هو في الاخر باينة بلي دايرة هاك، بصح انا نشوف كاين بزاف ناس ما تعرفش التكنولوجيا. لا انت قلت هذا راب ديال كيما هاك راب، انا ماشي ندير عباية ونغني، ماشي ندير لحية ونغني، parce que راب هذا راب، هنا malgré رانا نغنوا بصح هذا راب. يعني الراب يفوق. الراب هي اصلا حرام، الراب بالعكس كيما نقول الفكرة العامة، راب مزمار شيطان. في اول عشق في الحياة هذه وحبيت من قلبي، parce que le seul نظن واحد اللي يحب وحده ويحط يده على المصحف يوعدها كيما هكا. هيك شو راح تزوجت، انا نضريت mais قلت تمنيت لو ما تزوجتهاش، parce que كان ما نتزوجتهاش مانيش مشهور كيما هكا، تجيني طفله ما خير منها باينة، عمرها ما يكذب. هذه rappeur في الحركه. حركه. واش المعنى؟ شغل المعنى شغل تقطيع الضفادع بين زوج، شغل كيما نقولوا كل كيما ويسكا كل واحد عنده اللقطة تاعه. تسمى انايا كريت اللقطة تاعي باش نكون انا مميز، وين نروح نبغي نكون مميز بلبستي، parce que حنا غادي نشوفوا في اللبسه في الاخر كيما نقولوا واحد يلبس لاكوست ولاريني، لاكوست ولاريني لبسه normal، فانا بغيت نكري لبسه. انا هادو les vidéos درناهم بتليفون، درتها شغل هذه طريقه باش شعت كيما نقولوا، هما كاع الاولى داروني باللي ضحكه، c'est pour ça صبرت. كي طلعت صوالحي les abonnés وشع دورتها عليهم، تسمى الحفرة اللي حفروها لي طاحوا علي، طاحوا فيها. نمشي بها وين دروك. شكون تاعك؟ واش تخدم؟ نخدم garde-salle l'ANEM في جامعه ال campus site، انا نخلص 800 في الشهر برك. هكا ال groupe تاعي الحسن تريزر يو اس محمد مدي ار ال بروسيسور ام سي، هكا كاميروني. ما خدمتش يعني تمشي؟ كنت نخدم عامل هكا اضافي، mais كمل الاخر. سما حنا نطلب من هذه وزارة الثقافة انها تعاون les rappeurs. هذا هو. normalement انا ما نخدمش، انا راني rappeur، normalement يجيني دعم من الثقافة باش انا نخدم صوالحي. يعني انت هذه شهرة غامضة، وانا كنت متوقع باللي نشيع، parce que اس محمد كي قلت له غادي ننشهر، كي شحت قال لي غادي حاجة اللي تقولها لي نامنك. هذه يسموها الثقة بالنفس. غادي نعطيك واحد الحاجه، كيما نقولوا واحد الطيار فيتنامي، كشوف طيار روسي كشوف في حرب الفيتنام 7 سنين، وهو في واحد الثقة مظلمه، قاعد يستخيل روحه يلعب البيسبول وربح. شنو كي كمل 7 سنين وروح يلعب البيسبول ديها. هذا يسموه الخيال. هذا الخيال كي تكون ترقد تسخير روحك في ديك البلاصة ولا السوق، هذيك الحاجة توصل، ديك الحاجة تكون تعود عليه غادي توصله. هذه قرايه نعطيها كل شاب وكل شابه. كيفاش يتعاملوا معك ناس بالعباس وناس الغرب؟ ناس بالعباس، ناس الغرب، ما عنديش problème. même الشرق ما كلش، كاين بعض الناس في كل ولايه، كاين في كل ولاية كاين هادو كيما اللي سميتهم ضفادع اللي كرهوني. ما عنديش problème مع اي ولايه. يجوا يتصوروا معك برا، ما يضحكوش عليك ولا؟ كاين اللي يضحك عليك، كاين اللي يتصور معاك هذيك، parce que انا هارب عليهم بزاف، parce que انت باش تكري style كيما هاك تخرج ب new style هكا امريكي، كاين اللي يضحك عليك parce que والف ديك اللبسه الباينه تاعهم. ما هي طموحاتك انت اليوم يعني مستقبلا؟ طموحاتي ان شاء الله، parce que باينة بلي الشهرة تجيب ال money وال money ما تجيبش الشهره، هي اني انا وال groupe ديالي الحسن تريزر مدي ار ار يو اس محمد اسامو وبروسيسور ام سي، حنا كي نروحوا لامريكا ان شاء الله، الدخل تاعنا ان شاء الله يروح لدار العجزة واللي منغوليا، ونديروا استوديو les rappeurs يسجلوا باطل هنايا، parce que واحد الصحابي رضي الله عنه كي مات تبرع كاع بماله. كون جينا هادو كاع les milliardaires يتبرعوا. خليني نسقسيك سؤال اخير. انت راك تحكي وتقول انه يعني فئة كبيرة هي ضفادع، تقول هذوك ضفادع، ما تحشمش تقول على الجزائري ضفادع يعني؟ ما كنتش على الجزائري، انا لا اقصد الشعب الجزائري المحترم، انا نقصد الناس المنافقين. ما نقصدش الشعب الجزائري. الشعب الجزائري محترم وشعب عظيم. déjà des fans تاعي les Algériens عندي في امريكان، في كل بلاد، وكاع عارضيني عندهم وشرف كبير ليا. في نفس السياق بقى فقط. نديها جزائريه. اعطينا اغنية على الجزائرية مادام انه قلت الجزائرية انها ماهيش ضفدع. دروك كل بابيشا blonde وزرقاء جزائرية ومغربيه تونسية ومصريه، انا نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا نشمر في يقول لك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كلبي ناس بني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامه. راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها حلالي مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK. شكرا جزيلا لك. شرف كبير، شرف كبير والله، grand plaisir. شكرا جزيلا لك لوجودك معنا اليوم، ان شاء الله ماشي هذه اول مره، ماشي اخر مره. ان شاء الله. راني ناوي ان شاء الله، باينة بلي الخطرة الجاية غادي تكون في قناة الBBC اللي هي في اجمل قناة في العالم. ان شاء الله، ان شاء الله. نتمنى لك التوفيق. شكرا جزيلا. واحد في ام امباير راه فات في قناة الBBC. شكرا جزيلا لك. مشاهدينا. نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا نشمر في يقول لك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كلبي ناس بني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامه. راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها حلالي مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK. نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا نشمر في يقول لك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كلبي ناس بني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامه. راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها حلالي مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK. نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا نشمر في يقول لك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كلبي ناس بني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه شعل شاب تعشقني الحمامه. راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها حلالي مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK. نحبك تتحبيني، انا ندفيك تدفيني، انا نحضنك تتحضنيني، jamais تخليني، انا نشمر في قولك jamais jamais تقدي تنسيني. ادامي كلبي ناز بني سمارة بير حبي عندني مدام تاع عملتها كمامه، شعل شابه تعشقني الحمامه، راني في جامعه campus l'Italie قاعدة فيها تحلالي، مدورين بيا الزلالي. OK، انوش مافيا، نجم مافيا الهيب هوب، معشوق البابيشات الامريكاني. OK.